ما نقولش نكونوا فرحانين، surtout la première mi-temps. لعبنا واحد ال rythme في première mi-temps اللي ناقص، ما طلعناش rythme، خليناهم طحنا في ال piège ديالهم اللي كانوا باغيين مع الوقت، مع les fautes اللي درنا وكل شيء. في هاد الماتشات خصنا نكونوا plus tueurs. يمكن الماتش الثاني الدراري يمكن ترخاو بزاف مع les changements. يمكن علاش درت بزاف les changements، 4 changements، حطينا les jeunes. بالحق مزيان مزيان باش يتعلموا، مزيان باش يعرفوا ملي كنلعبوا في الدار الفراقي غيستناونا، غيضيعوا الوقت. خصنا نعرفوا نجبروا la solution باش نقتلوا الماتش من les petites occasions اللي كيجونا. اليوم ما لعبناش في المستوى ديالنا باش نقولوا الصراحه. نعم وليد، كيف قلتي اكيد المنتخبات كلها كتسنانا من بعد الانجاز الباهر ديال كاس العالم، ولقينا بعض ماشي على الكاس. بعض الصعوبات مع الفرق، المنتخبات اللي كيلعبوا في la défense. ملي كتلعب في الدار ديما عندك les équipes، c'est normal، وكيلعبوا باش يجيبوا التعادل ولا الرباح ديالهم في les contre-attaques. حنا.